या शहीद मुराद हासिल, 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 या
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ بالناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حتى يوافي نعمه كافي مزيدا وقعنا لنا يا كريم يا رحيم يا الله. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم ارسل وبلغ نذر ثواب ما قرأنا وحللنا وسبحنا وحمدنا وكبرنا هذه هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصحبة كاملة مقبولة مرضية مباركة طيبة مطهرة منا إلى حضرة نبينا شفيع المذنبين رحمة للعالمين راحة للعاشقين مراد المشتاقين حديث الغريبين مولى الثقلين سيد الكونين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم خاصة إلى أرواح أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم وذريات رسول الله وبنات رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وبقية رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبناء رسول الله صلى الله عليه وسلم وقرابات رسول الله صلى الله عليه وسلم وباقي صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ثم إلى أرواح الأصحاب البدري والوحدي والهندسي والغيبري والحريني والتبوقي والكربلي والحديبي خصوصا منهم الخلفاء الراشدين الذين روى الله عليهم أجمعين إلى أرواح الأئمة المجتهدين الأربعة سيدنا إمام الأعظم أبو حنيفة الكوفي وسيدنا مالك المدني وسيدنا الشافعي المصري وسيدنا حنبل اليمني رضوان الله عليهم أجمعين وإلى حضرات سائر الأنبياء والأولياء والأقطاب والعلماء والشهداء والصديقين والصالحين خصوصا من إلى روح شيخ الطريقة وإمام الحقيقة محبوب السبحاني معصوم الرحماني الدين القراني الكتب الرباني الفوز السبقاني سيد الأولياء وشيخ المشايخ وتاج المتقين سراج الأحباب وتاج الأقطاب شيخنا شيخ محي الدين عبد القادر الإله البغدادي قدس الله سره العزيز وإلى حضرة سلطان الأولياء سيد أحمد الكبير الرفاعي وإلى حضرة سلطان الخواجة معين الدين الشيخ الأميري وإلى حضرة سيدنا أبو الحسن علي الشاذلي رضوان الله عليهم أجمعين وإلى حضرة سيدنا وسندنا وهادينا مربينا وقطبنا وغوثنا وغياثنا ومن جانا وملجانا وفخرنا وذكرنا وشيخ مشايخنا وسيد ساداتنا سلطان العارفين برهان العاشقين امير المؤمنين رئيس الشهداء والشاهدين الفيض المتين بادشاه قطب سلطان سيد ابراهيم الشهيد يروى بالهرم المدني قدس الله سره
العزيز وأمه الكريمة العظيمة الفاخرة الزكية الطاهرة سيدة فاطمة البرقاء رضي الله عنها وزوجته الكريمة العظيمة الفاخرة الزكية الطاهرة سيدة فاطمة رضي الله عنها وأمه الكريمة العظيمة الفاخرة الزكية الطاهرة سيدة رابعة رضي الله عنها وابنه وقرة عينه وفتاة كبده شيخنا الشيخ المقتدى السيد علي طاهر شهيد المدني قدس الله تعالى سره العزيز والى حضرة وزيره سيدنا عباس الشهيد وقبيله سيدنا عبد الحكيم دكتور الشهيد وسقيت زوجته سيدنا زين العابدين الشهيد وملك المسجد سيدنا شمس الدين الشهيد وسيدنا قمر الدين الشهيد وسيدنا نور الدين الشهيد وسيدنا يوسف دكتور الشهيد وسيدنا جعفر الصادق دكتور الشهيد وسيدنا رمزي احمد الشهيد وسيدنا امير عبد الله الشهيد وسيدنا امير محي الدين الشهيد وسيدنا صدر الدين الشهيد وسيدنا عبد القادر الجيلاني الشهيد وسيدنا عبد القادر الصمداني الشهيد وسيدنا الصديق الشهيد وسيدنا حسان صالح الشهيد وسيدنا سيد محي الدين الشهيد وسيدنا قادر محي الدين الشهيد وسيدنا اسحاق الشهيد وسيدنا اسماعيل الشهيد وسيدنا قاسم الشهيد وسيدنا باقر الشهيد وسيدنا حسين الشهيد وسيدنا محمد علي الشهيد وسيدنا ذو القرنين الشهيد وسيدنا وسيدنا قطب الأقطاب وجابر خل إبراهيم رضوان الله عليهم أجمعين إلى حضرات سيدتنا سارة وصبرا وزينبا ورقيا وبلقيس وزيناريا رضي الله عنهن وإلى حضرات سائر الشهداء الجوار كلهم أجمعين الذين رضوان الله عليهم أجمعين إلى حضرة شاور حميد الناهوري قد سوائه قدس الله سره العزيز وإلى حضرات سائر الأولياء الكرام في مشارق الأرض ومغاربها الذين رضوان الله عليهم أجمعين اللهم امددنا بمددهم اللهم انفعنا من علومهم اللهم بارك لنا في تجاراتنا وزراعتنا ومعاملاتنا وحرفتنا وفي كل معيشتنا ببركاتهم اللهم يسر عسيرنا وسهل امورنا وراحة قلوبنا وابداننا مع الصحة والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا كلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا وتبس على وجوه أعدائنا وطهر أعداءنا يا طاهر الأعداء اللهم حصل مرادنا اللهم حصل مرادنا اللهم حصل مرادنا وحصل مقاصدنا وحصل مقاصدنا وحصل مقاصدنا وتمم نياتنا وقل حوائجنا يا قاضي الحاجات واشف امراضنا يا شافي الامراض واشف امراضنا يا شافي الامراض واشف امراضنا يا شافي الامراض وامراض ابائنا وامراض امهاتنا وامراض اخواننا وامراض اخواتنا وامراض احبابنا وامراض احبابنا وامراض احبابنا وامراض خالاتنا وامراض خلاننا وامراض اقربائنا وامراض اساتذتنا وامراض مشايخنا ولمن احب الينا
ولمن أقامنا ولمن أطعمنا ولمن سقانا ولمن أسرانا ولجميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم ادفع عنا البليات والمصيبات والسحر والعين والشر والشيطان وارزقنا السلامة والعافية يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا البليات والمصيبات والسحر والشر والعين والشيطان وارزقنا السلامة يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا البليات والمصيبات والسحر والشر والعين والشيطان وارزقنا السلامة والعافية والنعمة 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 والرحمة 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 والبركة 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 والعزة والطاقة والقوة والإيمان والإخلاص والتقوى والمغفرة والتوبة والتبيين والتوفيق والشفاء والثبات يا رب العالمين. اللهم يا مصرف القلوب ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك وإيمانك وإسلامك ومحبتك ومحبة رسولك ومحبة أقدارك ومحبة أوليائك وزوجك وزوج لقائك وزوج جودك وزوج كرمك يا الله يا رحمن يا رحيم بحق نبينا محمد وبحق شبابه سلطان سيد ابراهيم شهيد وارث الإيمان قدس الله سره ونبيه وبحرمات سائر الأولياء المذكورين وبحرمات سائر الشهداء المذكورين الذين يرضى الله عليهم أجمعين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. या शहीद मुराद हासिल, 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 या शहीद
मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद मुराद हासिल या शहीद